السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اليوم غادي نشارك معكم ان شاء الله saucisses او النقانق كما راكم تشوفوا. وهنايا غادي ندير معاهم الفريت. الفريت غادي نقليها بوحدها والنقانق غادي نقليهم بوحدهم. هنا غادي ندير واحد المغرفه تاع الزبدة في واحد المقيله، وغادي نضيف عليها واحد شوية ديال الزيت. وغادي نديرها فوق البوطه يتشحر ونولي معكم. وهنا المشاهدين غادي نضيف النقانق. هانتوما كتشوفوا الصوصيص ديالنا كيطيب، وواحد البيضات كذلك على حسابي وحساب وليداتي، والفريت كما راكم تشوفوا. اليوم ان شاء الله كلشي غادي نشاركو معكم، وكنتمنى دعموني باللايكات، وقفوا معايا، عاونوني على هذه القناة، الله يجازيكم بالخير. هذا الشيء اللي كنقول لكم المشاهدين ديالنا، هذا هو الشكل النهائي للفريت والصوصيص. هكا طيبناهم وجدناهم على هذا الشكل، وكنتمنى يعجبكم ودعموني باللايكات، واللي ما اشتركش في القناة ديالي يشترك ويفعل الجرس هكا يوصلوا اي جديد. و bye bye عليكم حتى الفيديو واحد اخر ان شاء الله.